On the basement door. Thank you brother. Car service. مكينا زي مغيار ساعة بيناتو حتى بلا خريكم فتني. السري وصل لكم فلتر ناي انتريور ناي وش مكينها كابدة جزمة نفاس أتصاريو زحلفنا بخا مالتي. عب ساعته السيرفيس عب كل تعامد حنساب النحر زي تغيره عبي شجر ساعة بينالون عخا مالتي. قدامي نتعناها كلايكا نمكينها ونصبع يكون. أنت عايز قبل نسيلكم؟ إذا مسمله إذا لاين إذا مسمله بالسري وصل لهم رسحت. نتي for example بحالة تحت الله نتقري زقير مالتي نعون تاي قبر مسيلكم نتداي تحت زوج أنا بيته نعو يعطوه تبغى اللي هم زي زبملو كابز حلفي كابز حليفو نوع عطيوه مايك سبت كيب كوينا مالتي مكينا اير كونديشن اللي كان تصني حكا تسوي لكم ولا بايته تاي قبر ما ينطبي اتماي نسو ندحر فلتر سبالاش اللي خوينو ماينا بايته هم زين طب قبر أو يكب يعسعس يجنو نعخا سعبين نمسال كمالتي سلازي تاب إيركم سولعكمو ما ينبايتا ينطبنا له يلن مرغغاصون يدليكم نسو أبساعت ما يكنت خلالو سلازي زين طبتلي داخون على مالتي تعابي سلم مالتي سلازي أبساعت كافيلتر مغيار كل تعامد حنسب خروت بيورت بلو بزعدي بيج سيرفيس كترجمو تخوينا بالانجلش اقداسي ابقصالي جلالتا ثانك يو سلام حوات بز تري وزلوكم مسرت زحلفه بزعبا سيرفيس نيمكينا حبيركم يرا اجخا تماساسال نسوندي اباغن حنت ملاخت حلفين يرا اب كلتا عمت جدن اتي انتريور فلتر قيركم زلو نيغركم يرا منالبات اب كلتا عمت حنساب سيرفيس كيت غبرخا كردوكم كفتني مالتي ناي مكينا ها كيلومتر نعم نزيان اشي بزح كدت انتري وزلوكم إذا مسكرت كل جزية كذا لنا يا حجين لما عند سيرفيس كيرا لازم مكنازيا تدمر 10 حمش شح كت كيرا الله مالتي إذا انتايو جنابنت لما عندك كلاين بيورت كيرا الله تي إذا ناس سيرفيس زيتنا مكنان وفلتر نا مكنان نايتي موتور طراي مالتي أجي دحري نعامة تاجن دحر 10 حمش شح كيلومتر مالتي خريكم هنا بنتبزي كونتاكت هون الله اوكي تريور لهم دار 15 كيلومتر يزبل زلو ليك دار 15 كيلومتر ذا ميكانيزيا كل سيرفيس كتقيرا ولا انتريور فلتر مالتي انتريور فلتر لوخت فلتر كل فلتر زبونا ذا ميكانا وش زلو كتقيرا ولا بوجي زبحال كا كانديلا نبون يرنا اب ايرترا مالتي نسون كتقيرا مالتي حجيغن كلاين بيرت اولي فلتر طراي كل جزء اب كل تعامد خروط بيرت تجبر عمت كا كلاين بيرت مالتي ثانك يو